بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. كما رانا في أواخر فصل الشتاء، تقريبا الناس تصيبهم بزاف يعانوا من السعال. اليوم راني جبت لكم وصفة طبيعية وفعالة لمقاومة السعال. أولا ناخذ بصلة، هذيك البصلة نقطعها ولا نسكرفجها كما نحب، ونحطها في برطمان زجاجي او في بلاره كما نقولوا. ماذا بينا نستعملوا الزجاج، ما نستعملوش البلاستيك لان الزجاج صحي. ونزيدوا عليه ملعقه سكر ونغلقها باش ما تاكسدش، ونخليها نديرها الصباح ونخليها لليل. في الليل كي نعاود نولي لهذاك البلاره تاع الزجاج، واش نصيب فيها كيما السيرو كما راكم تشوفوا في الصوره. نحكم مقدار ملعقه او ملعقتين، نشربها وما نزيد ناكل، ما نشرب موراها والو.